اسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إنا إلى ربك الرجعى، أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى، كلا لأن لم ينتهي لنصنعن بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع نارية، سندع الزبانية، كلا لا تطعه واسجد واقترب، صدق الله العظيم. طلب العلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. الرحمن الرحيم. نهنئكم باليوم العالمي للرياضيات. سوف ألقي قصيدة عن حبي لمادة الرياضيات. اشتقت كونا من الأشعار في الذات، فيشغل العدد مجهول مأساتي، وتنغلي من فم الأرقام مشرقة، تخط تمثيل عشقي في الدايات، والمنحنى من بيان الشوق يرسلني صوب التزايد في أقصى نهاياتي. مجال تعريفي، أحلام من طرف، والحب من طرف، بيدي طموحاتي، آسية الروح، ملأ الوجود ثباتي، تزداد حسا فتروى حساباتي. وأنت مني مماس عابر بدمي، تقرئين خيالا إلى نهاياتي. يهواك قلبي، وجذر النون يرقبنا، يستجمع الروعة بأحلى أبياتي. فأنت دالة العمر في تآلفها، وأنت جدول إبداع إشاراتي، وأنت ملهمة يا آنستي، تكامل الحب في عينيك مولاتي. هيجت عقلي وأقلامي وخاطرتي حتى تجلي الحساب والحب في الذات. أحب مادة الرياضيات لأنها تساعدني في حل المشكلات. ثانياً، تساعدني في تنمية المهارات الذهنية والعقلية. الرياضيات وطن ليس له حدود، وسكانه يمتلكون أرقى العقول. الرياضيات لغة الأذكياء، غذي قلبك بالآيات وغذي عقلك بالرياضيات.